السلام عليكم. اليوم راح نشوف التحديث. هنا استلمت المكافآت مال التحديث. انطوني فتحة على package فرنسا وارجنتين. خلينا نروح نفتحها. هنا package ارجنتين، فرنسا، انجلترا، برتغال، تركيا وبرازيل، وهاي من هذني. بس package ارجنتين وفرنسا ب1500، الباقيات ب900 coin، ب1500، الباقيات ب2900. هنا package النجوم أسبوع، شوفوا هذا يمكن package نجوم الأسبوع، معاد ب33 لاعب. هنا هاي فتحة مجانية، ما طلع كل شي. اكو ناس طلع لهم showtime من الفتحة المجانية، اكو ناس يعني مو أنا. هنا عندك فتحة مجانية، طلع لي هذا اللاعب ما اعرف اسمه. كنت قاعد ادور على مال الارجنتين، قلت خل اطب بالمهمات، لقيتها بالمهمات. هاي هي المهمات. طبيت، قلت خل افتح، اكيد طلع لي ميسي، طلع لي هذا اللاعب. هسه ايش راح نسوي؟ راح نطب على المهمات، على هاي، دا اشوف شنو هاي. ال coin 7 ايام يلا تحصلها، هذني بالمهمات وبالتسجيل اليوم تحصلها. فهذني هي هاي، سوي هيج الطب. هاي عندك بطولة هنا تحصل 200 coins من وراها، يعني 50 فعالية واحدة، 50 و50 هاي، والثانية همينة 50 و50. هنا شوف، هنا ترى كل ما أكثر أعلى بتحط أكثر. شوفوا، إذا تجيب لعبتين تحصلها، إنه بدور ال16 تجيب، يمكن تحدي النهائي، ما أعرف. هنا عندك 50 coin، وعندك بالهاي الثانية همينة 50 coins. شوفوا هاي. فهسه شو راح نسوي؟ خلي هاي اشوف ماكو هنا، دا اشوف ماكو coin هنا. هاي من ال coins موجودة، هاي ذكرت هاي العادة. دا اشوف، قلت خلي اشوف تخفيض، اكو تخفيض مال coins، ما لقيت تخفيض مال coins هنا. هسه شو اسوي؟ دا اقلب، لقيت هذا package دي بروين، يوصل دي بروين 101، وبي دوناروما ويرز، هذا شو اسمه ما اعرف، عفوا من الاسم. ولقيت هذا محمد صلاح، اراوخو، يعني الواعب زينين. بس اذا تريدون تفتحون افتحوا على package دي بروين. عندك هنا عقد ترشيح، عندك هذا انجلترا وبرتغال. دا اشوف يعني شو يلعبون. هسه دا اشوف هاي، قلت خل اشتري هذا اللاعب البرتغالي، واشتريته الحمد لله. هسه راح نروح وين؟ بعد شو اسوي؟ شو اسوي؟ شو اسوي؟ طبعا انا قبل شباب طبيت على ركلات الجزاء قوة. هنا هذني اثنين ما بيها coins، ما بيها، هاي منه ما بيها coins، ما بيها coins، ما بيها coins. هنا هاي 100 coins، إذا تقولوا شلون تاخذها، تسجل 7 أيام، وتاخذها. هاي مرة على فرنسا، مرة على البرازيل، يا مرة على فرنسا، مرة على الأرجنتين. okay، هي هاي. فهنا صرنا مقطع، like، اشتراك، bye.